everybody, welcome to our channel once again. Our lesson for today is going to be about the weather. الدرس ديالنا اليوم غادي يكون على الطقس بالنسبة للمبتدئين مرة أخرى. Okay, let's start it. Now, هادشي اللي رسمه بأحمر حاولت أني نقرب شنو هو النوع ديال الويذر اللي غادي ندور عليه. هادو اللي كاتباهم بالأزرق هما اللي كيرجعوا على هاد الحاجة اللي أنا رسمها، يعني الاسم ديالها. عادة اشنو كنقولوا على الطقس بالانجلي مكتوب بالكحل. alright المهم ماشي مشكل، انا غادي نشرح. نعم كلشي عارف هذه هي الشمس. right so بالانجلي الشمس كنقول لها sun. alright sun هي الشمس. الا بغيت نقول ان النهار مشمس غنقول it's sunny. alright today is sunny. so شمس sun ومشمس sunny. here cloud هذه cloud سحابة. right clouds هما السحاب. ملي كيكون الجو كما كنقولوا حنا بالعربية ديالنا مغمغم كنقولوا cloudy. right it's cloudy. today the weather is cloudy. sunny, cloudy. the third one is rainy. right it's rainy هي شتوي يعني كتصب الشتا. right كاين الشتا today. بالنسبه للشتا كاينين كنقولوا rainy كتجي من rain. الشتا هي rain. right الشتا ديالنا العاديه هي rain. اوكي اما بالنسبه للدريزل اللي كتبت هنا هي ملي كتكون الشتا خفيفه. right كيكونوا غير النقطات ديال الشتا يلا بدات كنسموه drizzles. right تقدر تمشي بحال كنقول oh there are some drizzles. right زعما راه كاينه واحد light rain يعني غادي تبدا تصب مزيان. من كتصب بزاف كنقولوا it's raining. right كاين واحد البروفيرب اخر كيقولوا بالانجلش it's raining cats and dogs which means it's very raining يعني الشتا it's heavy. كاينه بزاف ديال الشتا. نعاود الشمس كنقول لها sun ولا كان الطقس مشمس غنقولوا sunny. هذه كنقول لها سحاب وبالانجلي كنقول لها cloud وإلا كان مغمغم كنقولوا cloudy. بالنسبه للشتا سميتها rain وإلا كانت كتصب الشتا شويه كنقولوا drizzles. there are some drizzles. إلا كانت كتصب يعني نهار شتوي كنقولوا it's rainy. right it's a rainy day. alright كي اللي غيشوف هذه هنا ça prononce do you or do prononcer كيما بغيتي لو دو سون كوريكت جوجهم صحاح. هادي هو داك الند. right كنقولوا من كتنوض الصباح for example كيكون داز الليل كتنوض الصباح بكري مع داك الفجر ولا شي حاجه كتلقى like some dew some كيكونوا واحد النقط ديال الماء. right على الوراق ديال الشجر على الربيع على هذا هادوك سميتهم بالانجلش some dew. right you say like dew or dew. right what's this there's some dew here. right كاين شويه ديال الندى دونك الندى هي dew. هذه غير فكرت اني نزيد لكم ديك كندويو على الشتا. right so dew or dew قلنا هو الندى. rain هي الشتا شتا خفيفه drizzle. اليوم شاتي rainy اليوم مغمغم cloudy الغمامه cloud مشمس sunny شمس sun. okay let's move to the other side. well here كاينه غمامه وفيها درت فيها هادو جوج حيتاش هادو كيتخرقوا بزاف في الكلام. right كاين lightning وكاين thunder. اوكي انتبه لا pronunciation lightning thunder. right lightning هو داك light اللي كيضرب البرق اللي كيضرب قبل ما كتصب الشتا كيكون واحد البرق. هذاك البرق هو غير الضوء كيبان لك واحد الضوء ضرب من السماء. من بعدو كيتبعوا thunder هو الرعد يعني كيكون واحد الضوء وكيكونوا بحال ما كيبانوا في السماء زائد الصوت كيكون واحد الصوت بجد. دونك lightning and thunder هادو من موراهم كنقولوا الجو دونك stormy يعني كتبع واحد storm. right storm this is a storm هي العاصفه. stormy يعني الجو عاصفي. right يعني داخله فيه الشتا وداخل فيه رعد وبرق right والهواء وكل شيء داخل فيه. دونك it's stormy كيكون داخل فيه البرق والرعد. كنعاود lightning هو البرق thunder هو الرعد. هادو كيأكدوا على ان الجو stormy. right the day is stormy كاينه واحد storm جايه واحد العاصفه جايه. here
هنا ما باينش بزاف، ما غيبانش لكم، ولكن حاولت غير ندير شويه ديال بحال زعما الضبابه. كاين هنا عندنا الورد foggy. foggy جايه من الورد fog. من كتكون الضبابه، يعني الناس اللي كيصوبوا كيعرفوا، يعني صباح بكري ولا شي حاجه كتكون fog ولا كنسموها mist. right هذيك الضبابه كتسمى fog ولا mist as I said. دونك ملي كيكون الجو مضبب كنقولوا it's foggy today. Today the weather is foggy. Right, so foggy it means مضب. Here رسمت هذا باسكو هذا الأغلبية عنده علاقة بالسنو. سنو هو الثلج. إلا كان الجو مثلج بحال كيما كيكون في إفران كنقولوا it's snowy. Today is going to be snowy. Right, there is some snow. Snow هو الثلج. Snowy مثلج، يعني الجو مثلج فيه ثلج. Right. الحاجه الاخرى اللي بقات لنا هي windy. جايه من wind. right wind هي هو الهواء، هو داك البرد. عرفتي البرد ملي كتسمع البرد كيدير like that is that the wind. right هذيك هي الويند. كتكون كتسمع البرد بزاف كيكون مجهد، يلا كتبدا بحال هكا يجمع في الوراق and stuff. اغلبيه كيكون قبل ما كتبدا تصب الشتا. so it's windy. right العجاج كنسموه العجاج. right so it's windy جايه من wind. windy. نعاود lightning and thunder. lightning قلنا البرق هو اللي كيعطي غير الضوء. thunder هو الرعد اللي كيعطي الضوء والصوت. وهادو بجوج كيكونوا ملي كتكون عندنا عاصفه اللي هي storm. دونك الجو كيكون stormy عاصفي. foggy قلنا هي مضبب، جايه من ضبابه. الضبابه كنقولها بالانجلي fog ولا mist. snowy هي فيه الثلج، الجو فيه الثلج، وجايه من snow اللي هو الثلج. snowy مثلج، يعني الجو مثلج فيه الثلج. الاخر windy اللي قلنا هي العجاج، جايه من wind. right الريح. دونك الجو فيه العجاج كنقولوا الجو is windy. alright we're going to say them again very quickly once again. sun sunny. cloud cloudy. rain rainy. الا كان شويه ديال rain كتسمى drizzles. الا كان هذاك الندى ديال الصباح كنسموه dew or dew. lightning thunder. storm stormy. foggy fog. mist snowy snow. windy wind. alright مازال كاين بزاف حوايج عندهم علاقه بالطقس. alright but we're going not to study all of them today. تقدر تعبر كيفاش تقول it's hot it's cold. alright so all these things we're going to study them in another video. I hope ان هذا الفيديو فادكم اليوم. وإلا كان عندكم أي commentaire or anything please leave it down below. I'm going to be reading it and I'm going to respond to your comments. Have a nice day. Thank you for your feedbacks. Have a great day. Bye.